رمضان المبارك أعاده الله علينا بالنصر والتمكين والفتح إن شاء الله. نحن دائرة المشاريع في مجلس محافظة حمص، عملنا دراسة وتنفيذ المشاريع الخدمية والتنموية الموجهة إلى مجلس محافظة حمص. أخوتي الكرام، بعد دراسة الواقع في هذه الثورة المباركة من عدم انتظام للخدمة وسوء توزعها على المناطق وعدم وجود للعدل والمساواة في تقديم الخدمات وتنظيمها، مما انعكس سلبا على الأهالي في المنطقة وأدى إلى ارتفاع تكلفة الخدمات على المواطنين. ولذلك فإننا نتطلع إلى إنشاء مؤسسات عامة خدمية لتنظيم الخدمة وضمان استمراريتها وتوزيع الخدمة على منطقتنا بالشكل العادل ما أمكن، ولضمان استمرارية الخدمة مما سينعكس على الإخوة المواطنين من الارتياح، لأن الشعور بعدم الأمان في تقديم الخدمة أصعب من انقطاع الخدمة نفسها. ولكن أيها الإخوة، يجب علينا أن نعلم أن هذه المؤسسات تختلف عن المشاريع، وذلك بسبب أن المشروع ينتهي بانتهاء تمويله، أما المؤسسة فعملها يجب أن يبقى مستمر ويجب الحفاظ عليها وعلى بقائها. ولتحقيق ذلك لا يمكن الاعتماد على الدعم المقدم للمشاريع في استمرار عمل المؤسسة، ولذلك يجب أن نعتمد على أنفسنا في دعم هذه المؤسسات وضمان استمراريتها وضمان عملها. ولذلك فإننا نتطلع إلى إنشاء نظام جباية على الخدمات المقدمة من ماء وكهرباء، فبدفعك مبلغ صغير تضمن لعائلتك ضخ المياه على مدار الشهر. ونحن نتطلع من جميع الإخوة المواطنين إلى التعاون وتضافر الجهود لبناء المؤسسات العامة والحفاظ عليها، لأن هذه المؤسسات هي مؤسساتنا وهي لنا وستقوم بخدمة أبنائنا في المنطقة. حياكم الله. سنقوم بشرح على مشروعين: مشروع الفرن الشمسي ومشروع تشغيل 21 بئر في الريف الشمالي. خلينا أول شيء وأسعد بمشروع تشغيل 21 بئر. نعم، مشروع تشغيل 21 بئر في الريف الشمالي. المناطق المستهدفة في المشروع هي البولة، الرستن، تلبيسي، الزعفران، الدار الكبير، الغنطو، المكرمية. عدد السكان في المنطقة 265 ألف نسمة. عدد الآبار المراد تشغيلها 21 بئر. التكلفة الشهرية للمشروع 58,800 دولار. الكلفة الإجمالية لتأمين المياه قبل المشروع. عدد السكان الذين سيخدمهم المشروع 150 ألف نسمة. معدل الاستهلاك اليومي للفرد 50 لتر. سعر اللتر في الريف الشمالي 0.013 دولار. الكلفة اليومية للفرد 0.065 دولار. الكلفة الشهرية للفرد 1.95 دولار. الكلفة الشهرية للسكان في منطقة المشروع هي 29,292,500 دولار. طبعا طريقة تعبئة المياه قبل المشروع: التكلفة الشهرية للفرد 1.95 عن طريق الخزانات
عن طريق الصهاريج وعن طريق البدونات وهي الطرق. هلا عن الكلفة الإجمالية لتأمين المياه بعد المشروع، عدد السكان نفسه الذين سيخدمهم المشروع 150,000، الآبار 21، تكلفة تشغيل البئر هي 2800 دولار. الكلفة الشهرية لتشغيل الآبار بالمشروع طبعا 21 ضرب 2800 بيطلع معنا 58,800 دولار. التكلفة الشهرية للفرد بعد المشروع 0.4. الكلفة الشهرية لنفس عدد السكان قبل المشروع 292,500. قيمة التوفير من المشروع 233,700 دولار. هاي دراسة على مشروع 21 بئر. هاي طريقة التعبئة بعد المشروع عن طريق الخزانات، عن طريق الشبكة الرئيسية. في حدا عنده سؤال على مشروع المياه؟ طبعا. ما عرفنا شو من خلال العرض، ما عرفنا شو لازم يطلع عليه من خلال الجباية. انت قدمت تكلفة الشهر، التكلفة الشهرية للفرد الواحد 4 ل10 دولار، ما هيك؟ نعم. هاي الجباية ولا هي انتم دراستكم؟ نحن عندنا رجعنا مثلا، نحن عندنا الدراسة اللي قبل المشروع هي لا رجعنا رجوع هون إذا انت كاتب التكلفة الشهرية للفرد بعد المشروع، يعني هي ال 4 ل 10 اللي بدي يدفعها الفرد الواحد، يعني هاي مقدار الجباية؟ ايه نعم، هذه مبلغ الجباية. يعني إذا عائلة من خمس أشخاص. هلا نحن في عنا دراسة انه نحن نعمل شرائح، ونحن بناء على هي الندوات رح نقرر انه نحن شرائح او قيمة ثابتة للأسرة. يعني نحن بنعمل مبلغ للأسرة أو مبلغ للفرد. هذا المبلغ للفرد، يعني هذا المبلغ ضرب، إذا بدنا نحن ناخذ جباي من الأسرة، هذا المبلغ ضرب عدد أفراد الأسرة بيعطينا قيمة الجباي للأسرة بالشهر. يعني هون معناتها ما في مبدأ تفعيل العدادات أو شيء؟ لا ما في مبلغ تفعيل. أخذنا دراسة 50 لتر استهلاك الفرد كمعدل وسطي يعني. في غيره أستاذ محمد؟ نعم تفضل. بالنسبة لل 4.10 على شو اعتمدتوا انتم يعني؟ انه تكون متساوية لكل الافراد؟ نعم نحن قلنا استاذ لك عدد الافراد 150,000. هو على التقسيم هيك انا واضح هذا، بس عمليا يعني انا عندي بيت في جنينة، صاحب البيت عم يسكر على جنينته على عم يدفع نفس السعر اللي ما عنده غير بيت غرفة كلها باطل ما عنده شيء. يعني هذا الامر شو بده ينحسب؟ مشان يكون الامر في عدل يعني انا اذا كله 4/10 يعني واحد بيستهلك 4/10 والثاني عم يستهلك عم يدفع كله نفس القيمه، يعني بتقول قيمه الاستهلاك بده يكون اضعاف يعني من الامر هذا. شو الحل لهالطريقه هاي؟ عشان ما يصير في ظلم. نعم نحن معنا مدير المشروع هو الاستاذ محمد، اذا بتريد تفضل لو الاستاذ محمد هو بيجيبنا على الاسئله ناخذ اختبار. طبعا نحن بالاضافه للشيء تفضل فيه الاستاذ كمقدمه للمشروع، بس بحب اشرح لي شغلات بسيطه حتى يكون وقت بنتحدث نتناقش تكون الامور واضحه. المشروع هو عباره عن دعم الابار مياه الريف الشمالي 21 لتر. تفضل استاذ. تشمل معظم المدن او المراكز الكبيره بالريف الشمالي. الكلف واضحه جدا، وهو على مراحل المشروع، المرحله الاولى، المرحله الثانيه، المرحله الثالثه. المرحله الاولى هو تشغيل 7 ابار بالمنطقه هون، الرستن طبعا بيرين، زعفران بيرين، تلبيس بير، الغنطرو والكراميه. اول 3 اسابيع نحن راح نقدم خدمه. المياه بحيث تكون كافيه لإخوتنا المواطنين بهالبلدان المعنيه حاليا بالمرحله الاولى. بعد 3 اسابيع راح نفعل دور المؤسسي. راح ننطلق لموضوع تفعيل دور المؤسسات.
مثل ما تفضل الاستاذ هو عباره عن وقت نحن بناخذ جبال، وقت نقدم وزاره الجبال، مو الهدف الجمع المادي، انما نامن دعم للمشروع استمراريته بغض النظر عن وجود داعم ما بعد دولارات او ما بعد دولارات، نعتمد على نفسنا، يعني نحاول نعتمد على نفسنا، هذه الفكره من اساسيين المشروع، استمراريه تقديم الخدمه. والشباب اذا في وقت، اذا عندكم وقت كافي، الشباب رؤساء الجلسه في عندهم وقت، نحن ممكن نقدم بشكل مفصل انه المبلغ اللي راح ناخذه بالجبال هو لتخطيط محروقات فقط لا غير. حتى راتب المشغلين مو ماخذ بالاعتبار. اذا انتم هلا ممكن نحن من خلال النقاش تقولوا انا بدي اعطي رقم، رح تقولوا الرقم هذا قليل ممكن نزيد شوي، انا نتناقش، يعني كلها عباره عن تجربه حتى شو ننطلق من موضوع المؤسسه. مش حب اشير لشغله ثانيه قبل انطلاق المشروع، نحن المشروع هذا عباره عن شراكه مطلقه بين مجلس محافظه وبين المجالس المحليه المعنيه. ما كنا فينا نتقدم اي خطوه لولا تعاون بين المجالس المحليه وبين اداره المشاريع والمجلس المحافظه، او حتى والهيئات الشرعيه، كان له دور كبير، الهيئات الشرعيه والمحاكم الشرعيه والمحكمه العليا خاصه، كان له دور كبير بانه يعني اعطائنا زخم للاستمرار بالعمل. شرحنا الموضوع ووضحنا شو الهدف من المشروع ولقينا تجاوب كويس كثير. نحن هلا باعتبار انا اللي بلاحظ انه كل الشباب بدون مثقفين ومقبلين على الحياه ان شاء الله باذن الله للمستقبل ان شاء الله باذن الله. الفكره اللي بدنا نحكيها انه مرتبط موضوع الجبال، قولا واحدا هو الاستمرار تقديم الخدمه للمواطن. في عندنا طريقتين، اول طريقه وقت اللي نفذ المشروع، طبقنا تنفيذ المشروع، اننا ناخذ رقم مقطوع على كل عيله ولكن 1000 ليره مثلا خلال شهر، كل شهر بيدفع العيله 1000 ليره مقابل تقديم الخدمه بشكل يعني مقبول. ما فينا بالوقت الحالي شباب الوضع سيء كثير، وضع الخدمات، البنى التحتيه، شفت كثير المشاريع اللي مرينا عليها، مشاريع المياه، البنى التحتيه سيء وضع الغايه، يا خطوط مدمره مضروبه بسبب القصف، يا انه اعدادات ما في اعدادات. الزميل اللي ذكر موضوع الاعدادات، الاعدادات حاليا ما في اعدادات عليه، فلذلك لجأنا صح الاعدادات، لا صح الاعدادات، اما بالوقت الحالي ما في اعدادات، كان ما موجود الاعدادات، مو موجود، يا معاطي او كسر يا مفكوكه. فلجأنا لاحد طريقتين، اما مقطوع ناخذ من العيله حتى نغطي مصاريف المشروع، او نفكر بموضوع الفرق بمعنى الشرائح. يعني العيله مؤلفه من 5 اشخاص، شو بيطلع الفرق؟ من خلال دراسه المرحله الاولى مو كامل المشروع حتى يكون تقييم يعني يكون في عدد. المرحله الاولى قيمتها $61 متر سنه. هذول قسمناهم على المدن او البلدان اللي مشغوله بالمرحله الاولى، لقينا ممكن يدفع الفرد بالشهر فرد شخص حوالي 135 ليره 135 ليره. هذه التكلفه اذا اندفعت وكان المقبول 90% حق الجبال ممكن تغطي تكاليف المرحله الاولى 125 ليره الفرد. هلا الموضوع مطروح للنقاش سواء مع الزملاء بمجلس المحافظه او مع المواطنين والمستفيدين، اللي صاحب الراي ترى، المواطن صاحب الراي. انا عم نناقش موضوع الجبال، ايش تكون جبال؟ الصح اكيد اللي حكى موضوع الاعدادات عنده فكره، وربما يكون عم يشتغل بحق المياه. الاعدادات هو الصح، انك تصحح الاعداد تركبه تصلحه، تعرف ياخذ قيمه المي اللي يستجرها المواطن، اعطيه اعداد، عنده حديقه ببطل ياخذ مي، اذا دخلت طبقت عليه الشريحه العاليه، معروف غير المرحله. اما نحن بالظرف الحالي على الاقل بالشهرين هذول، على الاقل بالشهرين هذول ما فينا نطبق الموضوع هذا، لانه مثل ما قلت لك يعني بدنا تكاليف. انا بالنسبه للمشروع كان المشروع على فكره كان المشروع 2 فقط لا غير، العبد الله والاستاذ المحاسب، طبعا بتوجيه مباشر ومتابعه حسيسي من المجلس المحافظه اكيد وتعاون المجالس المحليه. امكانيات البشريه كقوه بشريه ما فينا نوصل لاعدادات ولا فينا نصل لشبكات، فلذلك لابد من التعاون مع المجالس المحليه، بقينا التعاون واضح جدا. 125 ليره بنرجع لموضوع الفواتير، 135 ليره او 130 او 145 على حسب وضع الموضوع مطروح للنقاش. هذا الموضوع ممكن يغطي تكاليف المشروع، نبدا بتشكيل مؤسسه مياه
نبدا بتشكيل مؤسسيه. نحن مجرد ما انطلقنا نجحت موضوع الجبال، انطلقنا بعد شهرين صرنا نشكل مؤسسيه معروف بدها كادر، بدها مراقب شبكي، بدها عامل تمديد، بدها قارئ اعدادات، بدها جابي، بدها كل الامور هاي، بدها تصير متابعه، خط مضروب نصلح بنفس النهار حتى تكون الخدمه واصله للاخ المواطن. بنفس الوقت الميكانيكيين شغالين، المحركات شغالين، نظامي، كل هالامور هاي نحن ممكن نحققها ان شاء الله باذن الله وتكون في مؤسسيه. اما بالوقت الحالي لابد من التعاون وتعاون كبير. نجاح المشروع متوقف عليكم اول واخير، نحن طبعا جهودنا ان شاء الله عم نمشي معكم باذن الله والشباب كذلك. اما التوعيه لاعاده بناء المؤسسه وتفعيلها، هذا الموضوع له علاقه بالشارع وبنقل الفكره للشارع وحتى تحفيز دور الموضوع. هذا يعني اذا في عندي شو عندي سؤال ما ما جاوبنا على السؤال الكناني. سؤال رائع. إذا حط التكلفة من 4 ل 10 دولار على الفرد. يعني بيجيك يعتقد انه انا ما عندي غير البيت، ممكن يكون بيت من غرفة او من غرفتين او كذا، واحد عنده دار ما شاء الله فيلا وفيها، فشلون يعني التقدير بده يصير بين هذا وبين هذا؟ هاي من المعوقات اللي راح تواجهكم على الارض. فشو الرد عليها؟ يعني استاذ احنا بالنسبه للموضوع موضوع صرف المي مثل ما تفضل، يعني نحن اول شهرين اللي بيكون موضوع التوعيه والنقاش بشكل مباشر مع المواطن. ما فينا نحن اذا ما في عداد استاذ، اذا ما في عداد يرقم الشرائح اللي عم تستهلكها، اول 10 امتار حقهم كذا، 15 متر الثانيات حقهم كذا، ترتفع الشرائح. اذا ما طبقنا هاي النظام لا يمكن ضبط عمليه استهلاك زي كده. اما بالشهرين هذول مضطرين نحن نبذل جهود زايده بحيث انه اذا لقينا احد المواطنين انا او انت او جار او بمكان عم يصرف مي، نقول له يا اخي خفف صرف بالتي هي احسن، يعني بالتفاهم انه لازم ما تصرف مي تخلي المي، ما في غير السبات، ما في غير السبات حاليا بالشهرين هذول. يا استاذ عندي عمليه توعيه، هو مشان انت بالاخير المواطن اللي عندنا اعتاد ياخذ كل شيء ببلاش. مساعدات المي، الكهرباء، الامور كلها عم تصير. المواطن اللي صار له 4 5 سنين عم ياخذ مي بدون ما يدفع مقابل، هلا بتقول له بتدفع مقابل، بدي اعطيك هي الامثله، انه شلون انا بتاخذ مني بسعر هذا الجاري اللي عنده هيك. فانا وقت بدي اوعي شو يعني الحجه بدنا نقدم لها لادفعه بهالامر هذا. يعني هو بعد انت حضرتك مع فكره انه تطبيق الشرائح اكيد، بمعنى انه مثلا العيله 4 اشخاص ما بصير يدفع مثل العيله اللي عنده مثلا 10 اشخاص. نعم. ما هيك؟ طيب تمام. واللي عنده دار بدون يجي ما بصير يدفع مثل دار. مساحه البيت لابد من موضوع التوعيه. بالوقت الحالي. اما نحن فينا ناخذ مؤشر على افراد الاسره. موضوع انه يصرف زياده او يسقي خضره فرضا، يسقي خضره او يسقي غير شيء، إذا هذا الموضوع له علاقه بالتوعيه بالمجلس المحلي، مجالس المحليه في ترجع الوقت. طبعا احنا ما في غير الشبهات حاليا في الوقت الحالي. تفضل. استاذ انت حاط الفرد 4 ب10 دولار، يعني له متر ونص بالشهر، ما هيك؟ على 50 لتر ضرب 30 بيطلع متر ونص مكعب بالشهر، يعني سعر المتر تقريبا حوالي 150 ليره. طيب هذا السعر موحد لكل المناطق اللي عم تشتغلوا فيها، يعني بالرستن مثل تلبيسه مثل باقي المناطق. سعر متر المي موحد لكل عمليه الضغط؟ موحد تماما. اللي بيدفع الفاتوره نظام مؤسسي استاذ. كنا نظام مؤسسي معناتها الفاتوره بتدفع بالرستن نفسها بتدفع بالغنطو نفسها بتدفع بالحولي. نظام مؤسسي. فمثل ما تفضل الوقت اللي عم يدفع هو المواطن مثلا 150 فرضا 130 ليره بالشهر الفرد، باي مكان ثاني بيدفع نفس الفاتوره ونفس الخدمه بتقدم. يعني بس حكي مثل ما قلت، يعني بده يكون بعد الوقت الحالي لازم يكون في تعاون منا ومنكم والمجلس. في اضافه اذا ما ممكن تطبيق العدادات على مستوى العيله او على مستوى البيت، ممكن تطبيق العدادات على مستوى القطاعات، وبالتالي انت بتضبط الطريقه اللي يعني تفضل فيها الاستاذ فايز. انت اليوم هذا القطاع فيه 20 بيت 30 بيت، فاستهلاكه لازم يكون كذا. انا ممكن احط على هذا الخط اعداد، فبقرا الاعدادات الرئيسيه وبعرف انا اي قطاعات فيها استهلاك اكثر، ممكن احمل القطاع المستهلك اكثر فاتوره اكثر من اللي ما مستهلك.
فكره ممتازه، فكره مضبوطه. ممكن هذا الموضوع بده تركيب اعدادات، بده تركيب اعدادات ربما 30 او 40 حسب خط الشبكه. ما هي الوقت الحالي بدفعوا انتم بدنا نكون متفقين على شيء. بالشهرين هذول حاليا لا يمكن عمل صيانه او اضافه صيانه. نحن ما بقى عندنا شباب، معظم الشباب بيجوا بالرستن هون. في عندنا المحرك الرئيسي، مجموعه ضخ رئيسيه بالرستن واقفه صار 3 ايام وفايتين حقيقه بالحلم. ما يعني في طبعا الله يعطيهم العافيه ويجزيهم الخير شباب بالمنظمات الاغاثيه وبالهلال عم يحاولوا يقدموا شيء وان شاء الله وسيعطيهم الحل. يعني 3 ايام ما في عندنا نقطه مي بالرستن، هذه مشكله. الوقت الحالي صعب كثير، الشهرين هذول بدنا نتعاون مع بعضنا كثير. اما بعدين حتى تصير نظام مؤسسي ونعمل نظام استثمار لتطبيق عمل مؤسسي، راح يستفيد من خبرتك استاذ وخبره كل واحد حتى نطبق الموضوع. اما تركيب اعدادات هذا الحل، هذا صعب. يعني ما بدناش الموضوع ده يقولوا انه العداد اعرف اذا بيصرف البيت، هذا مو صح. ما فينا نقدر او عدد افراد اسره، هذه كلها حلول شو يعني يسعى فيه لاقناع بالمشروع بس. يعني استاذ انا اللي بفهمه شغله انه نحن من خلال هاي الندوه دورنا انه نروج للمواطنين بانه على كل فرد لازم يدفع 130 135 ليره خلال فتره الشهرين، ونتحمل بعض كلياتنا ونشيل قضيه الظلم والعدل. لبعد شهرين ممكن تنضبط الامور وتصير بوننا بشكل افضل، ما هيك؟ يعني هيك انا بفهم يعني لحد ما هذا الكلام دقيق. يعني تقديم الخدمه مرحلتين، تقديم الخدمه من المجلس المحافظه هي المياه. المرحله الثانيه لتاكيد نجاح المشروع وبناء مؤسسه مياه هو انه تحقق موضوع الجمال. تحقق موضوع الجمال اذا صار في خساره براس المال المقدم كاساس المشروع ولو 10%، معلش تتحمل المحافظه او الجهه الداعمه حتى استمراريه العمل المشروع. عرفت كيف استاذ؟ هاي الفكره الاساسيه تفضل فيها صحيح. تفضل دكتور. لو سمحت، المشكله اللي بالاضافه للمشاكل اللي ذكروها اخواننا اللي راح تعترضكم باول شهرين، هي مشكله هلا ما انا عم مصرف اكثر من غيري ولا لا؟ المي عم توصلني ولا لا؟ يعني بفتره تغذيه الشبكه في المنازل بنهايه الخط، يعني 4 أشهر ما وصل قطره عبر الشبكه. فما معقول انا في منطقه عم يتبحتر المي، بغض النظر بدكم تاخذوا منه قد ولا لا، بس المهم الخدمه شو بدكم تضمنوا وصولها لاخر خط مثل اول خط، بحيث يعطيكم هو مرتاح، يعني ما عنده حرج حتى لو بيعطي اكثر مما يكلفه الخزان بالصهريج، لانه بكل بساطه انا مأمن انه ماني شايل هم الصهريج برقد وراه وامسك له النبريج ولازم يكون في حدا بالبيت ومدري شو. بس بالنهايه بده يكون في ضمان لوصول الخدمه، يعني ما معقول جابي يروح بده يجبي من شخص الخدمه ما واصل. فهي بدكم تحطوها بعين الاعتبار، وفعلا هي مشكله. نحن استاذ حتى لا يمكن تطبيق موضوع الجبال قبل تقديم الخدمه، حتى يكون يعني يكون في ثقه بين المؤسسه اللي حتنشأ وبين المواطن. قولا واحدا يجب تقديم الخدمه اولا، والمشروع بدا بهالخطه هي. يعني اول شيء ضخ 3 اسابيع، بعد الاسبوع الرابع من الشهر راح يطبق موضوع الجبال. بالوقت الحالي حاليا برضه كلها استاذ، يعني خلينا نقول امورنا واضحه. ربما المجالس المحليه ما عندها الامكانيات الفنيه ان تعالج المواطنين، جزء مادي، جزء في مشكله ماديه، جزء في مشكله فنيه عندهم بس على الاقل بالوضع الحالي. نحن متواجدين، نحن ان شاء الله متواجدين. امكانيات فنيه ممكن المحافظه نلجا لها انه دعم مادي لايصال المياه. لاحظت فعلا في الرستن في اكثر من حاره ما عم توصل مي. لا ضخيت 4000 متر مكعب باليوم ولا اكثر منه. في مشكله في بعض الحارات. هذا الموضوع بده دراسه نحصل على الشبكه. انا راح اقول لك اياها لانه انا كنت ضمن صميم العمل. نعم. المشكله انه عدد ساعات الضخ، اذا بتضخ 10 ساعات بتوقف وبترد بالضخ بترجع بتقلع ب10 ساعات ما بتستفيد شيء. بدك لحتى توصل لهذا القطاعات بدك تضخ فوق 12 ساعه متواصلات بدون انقطاع حتى توصل بدايه القطاعات هي المنقطعه.
حضرتك دكتور ما هي؟ لا مهندس. يا استاذ، نحن وقت باشرنا بالمشروع بالرستن قعدنا مع مراقبي الشبكات، قعدنا مع بعض المواطنين اللي عندهم اهتمام بالموضوع كذا والميكانيكي. لاحظنا او المخطط بالمشروع انه الضخ يوميا بالرستن، الضخ يوميا 10 ساعات، يوميا 10 ساعات. لاحظنا انه وقت عم نضخ مكعب تفضل عم نضخنا غزاره 350 متر مكعب بالساعه، محطه غزارتين. وقت عم نضخ 10 ساعات 3500 متر مكعب ما عم موقفتنا ما عم توصل المي لنهايه شغله. فاضطرينا طبعا يعني للاسف اللي اكتفى بدايه الخط ما بيوقف مثلا بيسكر وخلاص. لا نعم. فحطينا برنامج من بدايه المشروع، دخلنا نهارين بس طبقنا المشروع. بعد نهارين صرنا نضخ 15 ساعه 15 ساعه بشكل متواصل يوم يوم لا، بحيث انه تضل الشبكه مضبوطه. انما شفت 3 ايام على كاس الحظ عطلت المحرك، ان شاء الله عم يصلحوا، ان شاء الله الامور هو في فرق. الضخ كان من شي اسبوع جربتوا الضخ هون بالرستن؟ قبل ما تعطل صار 3 ايام وثالث يوم ابو قاسم ثالث يوم ما خلاف يعني من شي اسبوع. انا من شي اسبوع لو وصلتني المي من شي 10 من شي. صحيح استاذ، معناتها هذا دليل على انه الضخ بشكل مستمر افضل ممكن على هذا الشيء. مقترح يعني اذا في كمان يعني مشكله بالنسبه للضغط، عم توصل المي على اخر خط ضعيفه، نحن عم نعاني منه بهذا طبعا. لا يمكن المي تطلع على الخزان الا بالشفاط. والكهرباء اوضاع الكهرباء كمان تعيسه، يعني نهار قصف، نهار قذائف، نهار طيران، نهار عطل المعمل، نهار ضرب محاوله. فمعظم المواطنين يعني واحنا عم نضطر احنا نعبي على الصهريج وعم نقطع انه ما عم تطلع مي. يعني شو نطلع له مي على الخزان؟ يعني المي بتوصل ضعيفه باخر خط وما بتطلع على الخزان لهلا. طيب هذا المواطن كمان هي راح تعطيك تقول انا بدي جايب قال ما عم توصل لعندي على الخزان، وصل لي المي على الخزان. كمان هي مشكله من المشاكل اللي راح تكون مشكله يعني جوهريه وصميميه. انه انا ما عندي كهرباء وماني قادر اروح اجيب مولده، انا مشان اجيب مولده واحط حافظه المازوت او ما عندي مولده بالبيت. فبروح بجيب الصهريج على الصهريج او المولده. طيب نحن اساسا الموضوع هذا بنحل يعني في طريقه للحل ان شاء الله باذن الله. وقت بزيد الضغط بزيد كميه الضغط. نحن ماشيين باتجاه ان شاء الله باذن الله. رجعنا معمل من قبل يوم رحنا الاستاذ ابو قاسم والاستاذ بن هلال الله يجزيه لما رحنا معمل اسمه شرحنا موضوع مضخات المياه لمدير المعمل مشان وصل المضخات على الكهرباء. ولقينا في تجاوب ممتازه. قال خير انا عم هني 3 أو 4 ساعات على المسألة، ممكن فتره التقنين نحولها لمضخات. ونحن ماشيين حسب برنامجنا يعني بصير عمليه فعلا 3 أو 4 ساعات زياده عن المقرر بالمشروع. هذا اكيد راح يعمل نتيجه. نحن وقت اللي بنضخ نضغط شبكه بنضخ ممكن توصل اذا ما كانت توصل مش ممكن فضل شوي من الاسبوع الماضي وصل. ممكن كمان تتحسن النتيجه بزيد الضغط. وطبعا مش فقط في تصنيع عطال وفي شو بتعرف الامور هاي. قعدنا مع شباب بالاتجاه الشمالي للرستن في مناطق صعب الوصول لها او بالاحرى ما حدا وصل لها. يعني المواطن ما بيروح على حاله المنطقه دي قريبه عن في خطوط عم يكشفوها الشباب بالجبهه انه مفتوحه عم تكب صار فتره طويله. هذا موضوع كمان بده شغل عليه. يعني انت ما عم تدخل بشبكه اذا كان خط ثاني شيء مفتوح بشكل دائم ما راح تلاقي هذا الضغط مستحيل. فلا بد من العمل بالاتجاه هذا. يعني في عندنا شغلات بدنا نشتغلها برد لابد من التعاون بين بعض الشباب ونحن نوصل للاتجاه. اما الحلول واضحه بين هذه قدامنا حلول واضحه. بدنا نوصلها بالوصول الى ما لابد من التعاون. الله يعطيكم العافيه استاذ. يعني انا عندي فكره وتخص المياه سواء او في اي مجال طالما هو يندرج تحت عمل المؤسسه لا شك انه هو مشروع رائع ونحن فعلا بحاجه. ولكن يا استاذ خلينا نحكي بشفافيه وصراحه. نحن ال5 سنوات اللي مروا تعلمنا فيهم كلياتنا حاجه ثقافه السلام الاداري. وبالتالي نحن حاولنا بمراحل سابقه في المجلس المحلي انه نطرح فكره الجبايه ولو كان بك يا رسول. وادنى من ذلك. المواطن رفض رفضا قاطعا، طبعا السبب هي تربويه يعني انا اقول لك السبب هو تربوي بحت. يعني بتشوف مواطن ماسك النبريج الاستاذ ايمن ما بوصل نقطه مي، مواطن جاره وكذا الى اخره وهو على الجامع سوا، شايف على شلون؟
عم يشطف هو ومرته واولاده وكذا من اخرين والاستاذ ايمن موجود. اذا القضيه المشكله فينا وانتم تعرفوا هاي النقطه بس انا ما بنعرف. فمشروع بصراحه اكثر المؤسسه حتى تعمل في هذا الظرف الراهن اللي نحن عم نعيشه يجب ان تحمى بالقوه العسكريه. المؤسسه يجب ان تحمى من المواطن بسبب جهل من المواطن، وانت بدك تعيد تاهيل هذا المواطن وهي حقيقه. بدك برامج مكثفه تعيد تاهيله اولا انسانيا وبعدها الى اخره. عم احكي كلام دقيق وبحكي ناقش انا على استعداد، ليش؟ لانه هذا المواطن هو اللي كسر الاعداد، هذا المواطن هو اللي سلم، هو الكذا الى اخره. مشكله انه في عداء، وهي مساله سياسيه ما بدخل فيها انا، في عداء بينه وبين المؤسسه ما فهمناها جيدا تاريخيا طويله كثير. فلذلك المؤسسه يا استاذ حتى تعمل، عشان اقول لك انه ما يعني مشروعك رائد وعلى راسي وعلى عيني، اي مشروع يمكن ان يقدم ضمن اطار، بكرر ضمن اطار مؤسسه هو صحيح. ومفهوم الجبايه هو مفهوم يعني بالاساس بدون جبايه انت ما فيك تنطلق بمؤسسه وتستمر العمل فيها، امر طبيعي. يعني بالنهايه انت مالك جمعيه خيريه. فالمشروع هذا بده ان شاء الله انه بينجح، بس انا لا اتوقع، انا شخصيا لا اتوقع، وان شاء الله اني اكون مخطئ. يعني انا اظن انه لن يكتب له النجاح هو واي مشروع اخر، ان شاء الله انا بعض الظن اثم، بس انا عم بقول لك اذا ما كان في عندك قوه تحمي مؤسستك وقوه تستطيع تشبيلك من المواطن ذاته، فلا يمكن لمشروع ان يرى الشمس. الله يعطيك العافيه وبشكر اعتذر عني. الله يعطيكم الف عافيه. طبعا هذا المشروع مثل ما عم يحكي اخونا ابو عبده والشباب مشروع بناء بنتمنى يعني يتحقق ولو بنسبه 50%. راح انبهكم كمان على موضوع مهم جدا في مساله الشفافيه ومساله البلطجه على الشبكات. يعني راح تتفاجئوا انه بكره في معكم موظفين او ناس عم يعملوا بهذا القطاع عم يبيعوا المي وعم يعطوا سكوره من تحت يديروها على اتجاه ويعطوها على اتجاه مشان يتقاضوا من تبع. اذا راح تتفاجئوا باشياء على ارض الواقع كانكم في شيكاغو ولستوا في المدينه الفاضله. فحطوا هذا الامر بالحسبان، مو بس انه المي ما عم توصل للسطح نتيجه معينه ما عم نضخها مده 4 5 ساعات او 12 ساعه. في عمليه بلطجه، في ناس نحن من خلال عملنا منذ بدايه الثوره لهلا مع هذول الناس، في ناس عم تتبلطج على الشبكات من تحت، عطل السكوره وكل لك والله نحن عم نضخ بس ما عم تطلع، بتفاجئوا هذا السكر من تحت باتجاه معطل على اتجاه ثاني. في عندنا مشكله ثانيه انه في البير الجنوبي المحفور في حوض مفرع الراجر، في ناس ضمن المزارع عم تطالب بانه تستفيد من هذا المشروع. يعني هل لديك مخطط في المستقبل انه نتيجه يعني عن طريق عمل شعبي، نحن مقبلين على عمل شعبي، اذا فينا معكم نتساعد ونوصل هذا المي لقطاع كبير في منطقه المزارع المحيطه بهذا الابار، الله يعطيكم العافيه. شكرا لك. ما عندها مجالس محليه، كيف ما عندها مجالس محليه، بلدات نائب مثل الشعبانيه، برناطه، زميمير، ضياء النائب، فرحانيات، السبيل، مناره، ما عندها مجالس. غناطة بمرحلة ثانية. الشعبانيه ما لها مجلس. طيب لان مين تروح على المجلس؟ تابع المجلس اكيد. هي استطاعت على الرستن. طيب ما عندها المشروع، شلون توصلوا على المشروع وهي ضيعه نائب؟ الغجر بعيد عنه 2 كيلومتر وما جت توصل عنها، اذا الجره بدها تكلف تكلفه اكبر من المشروع، بدها تحط زياده في بير عندهم؟ ما في عندنا بير، طالبنا هلا جديد طالبنا بير. شو اسمه الشعبانيه. طالبنا بير على اساس انه في موافقه، بس هلا ما شفنا بير. شو كنت تشربوا سابقا؟ نعم؟ سابقا شو كنت تشربوا؟ استاذ عبار خاصه اهالي عبار خاصه. ايه. يعطيك العافيه. هلا شباب بالنسبه للسؤال اللي تفضل فيه انا وقت عم بقول مؤسسه انشاء مؤسسه، المؤسسه خلص انشاتها صارت معروفه، وين في مكان تجمع سكاني بحاجه مياه شرب اسمه مؤسسه مياه شرب بدها تامله. يعني طبعا بتقول وقت بصير مؤسسه مياه انه بتصير في موازنه عامل استثماري ملازمين مستقلين خطط مستقبليه للعمل. التجمعات المفروض يفترض هذا شيء المؤسسه، وين في تجمعات بحاجه للمياه بدها تخدمها، وين في تجمعات بحاجه
تسويق وضع المياه فيها تشتغل هذا الشيء اساسا. بس السؤال اللي تفضل فيه الانسان انه نحن لازم يكون في عندنا قوه لتحصيل المي او الفواتير. فما رد على الموضوع هذا اساسا. خيو استاذ زميل، نحن ما جايين نزيد هم المواطن هم ثاني. هي اول شيء. نحن جايين نتعاون. بدنا نتعاون بيننا وبين الاخ المواطن. اللي فيه كافي نعم، واللي فينا كافي ترى مشروع. اما اذا بتضل الامور بهالشكل ما راح نلاقي نتيجه وراح تضل بضياع. هلا تامين مياه الشرب هو اول ما فيها بعتقد ما فيها مياه شرب. هذه خطوه اساسيه. اذا ضلينا ضايعين بهالشكل ما راح نطلع منها، ان صرنا داعم عم اعطانا اياها شهر شهرين وراح وقعدنا بدون مي فيها الفتره القادمين. اما نحن وقت عم نعمل مؤسسين نتعاون بيننا وبين الاخ المواطن ومفهمه بطريقتنا الخاصه، لازم نكون نحن اللي بالتحدث مع اللي عم يمتنع عن تدفع الفاتوره او اللي عم ياخذ مي بطريقه غير شرعيه او اللي عم يسمع. لازم يكون يعني هلا نحن الكادر، انا بالنسبه لي شخصيا والكادر عم يشتغل معي لازم نتبع الاسلوب هذا. بدي اقنعه، انا بدي احاول اقنعه بالعمل هذا. ومثل ما تفضلت بنضل انه 5 سنين بنضل شغال داخليا خلص بدنا نعتمد على المسلم. من المنطلق هذا يعني بنلاقي كلام حلو على ابوه. يعني كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تأتي له ما هي صدق الله العظيم. فعمليا نحن وقت بنحكي الكلام الحلو ممكن نوصل كثير منيح للأخ الوطني. أما وقت بنجي بدنا نطبقها ونقطع مي، هاي ما بنقطع مي. نحن من الأخير خيو ما نقطع مي يعني. من الأخير يفشل مشروع يفشل. أنا مش بعرف مسؤول عن كلامي. ما أنا مستعد أكمش أقطع مي عن المواطن اللي قاعد برستن اللي شفت أخي كان معي زلمه دمعت عيوني وانا ما جيت على الرستن. اشتغل بكل ريف حمص على راس المدينه. شفت الدمار اللي صار بالرستن يا شباب صدقا ما صار بمنطقه ثانيه، شفت التلفزيون فرجت على شيء مثل الدمار بالرستن ما صار. فانا يا اخي هاي المحافظه قطع مي ما بقطع مي عن المواطن، بقنعه نعم، بحاول اقنعه بحاول. في عندي امكانيه اني راجع مثلا محكمه شرعيه، محكمه عليا اعطي اسماء بقائمه الناس اللي مثلا قائمه اسماء الناس اللي بالمنع الدفع ممكن واجبه اشتغل. لقيت المحكمه معهم طريق للي ما عم يدفع. ممكن تعفيه، ممكن تقعد معه المحكمه ولاقي انه الانسان هذا يا اخي ما خرج يدفع حتى ال 135 ليره ما خرج يدفع ممكن. وممكن تقنعوا المحكمه اذا ما عندكم تقنعوا ممكن يدفع. الامور الثانيه سلب العمل، انه اذا لقيت خط مضروب بالشارع بدي اصلحه، محرك عاطل بدي اصلحه، هذا سلب عمل يمس. اما شاهد اللي يجي والله خيو بدي اقطع المي بدي اعمل المي ما شاهد ما بشتغل من هلا المحافظه تفضل مشان خيو عايش وماشي حالي. اما هذا النتيجه هاي خيو جزاك الله خير. انا بحب احكي بس كلمه اخوي، يعني خايفين احنا نكون طولنا عليكم. هي العمليه تطبيق الجباي من اجل انه نحن ما نضل متهانين للخارج. واحد يجي يشحننا شربنا مي، ما شحنا ما شربنا مي، فنحن لازم يعني نطلع نفكر نشغل امورنا انه لابد من انه نعتمد على نفسنا. واذا اجانا دعم مشان النقطه الاشكاليه عند الناس، في ناس يسالون عنها، اذا اجانا دعم من اي جهه نحن بندخل هذا الدعم ضمن قيمه الفواتير. يعني بنروح على مؤسسه المياه كنا حكى الاستاذ راح تشكل في راح تشكل نقول له هاي جزء من دفع الفواتير. لما ندير مثلا كذا حسب الدعم يجي عمل رسله مثلا هاي كذا 1000 ليره سوري من قيمه الفواتير تنضرب تخفف الفواتير على كل الناس، وبالتالي الدعم يبقى اذا الانسان حابب يفعل خير للشعب اللي هو فعلا منكوب. يعني حتى المؤسسات تنفع بالاتجاه، ولكن المحافظه تنظر الى انه راح نضل مستمرين بهذا العمل المؤسساتي حتى لو اول كبوه وثاني كبوه وثالث كبوه مهما زادت كبوات، لابد من انه نعتمد على انفسنا، لابد ما في اي مجال الا ان يجب ان نعتمد على انفسنا. شكرا. استاذ محمد فيس عندك شيء؟ تفضل. بس انا كنت بدي اضيف نقطه اضافه للموضوع. اليوم انت عم تشتغل على بناء الثقه بينك وبين المواطن، لحتى تبني الثقه بينك وبيني انا اللي عم يدفع لك، لازم اشوف اللي ما عم يدفع لك في اجراء بحقه، وبالتالي انت لازم توضح هاي القضايا لكل الناس.
وان ما طبقت هاي الاجراءات او انت تعاطفت شوي معهم، بس هاي الاجراءات متخذه بحق اللي ما عم يدفع لازم تكون واضحه وصريحه للكل، مشان نحن نعرف ونشيع بين الناس انه اللي ما بيدفع ترى ممكن تنقطع عن المي او ممكن تتخذ حق اجراءات كذا، لانه انت بمجرد ما فشلت ببناء الثقه مع اللي عم يدفع انهار المشروع بشكل كامل. نعم صحيح. يعني انت مباشره انهار وما عاد تقدر ترجع تعيد بناء من اول وجديد، وبالتالي هاي الامور لازم تكون واضحه من بدايه انطلاق المشروع. يعني إذا أنا ذكرت ممكن نحن الأسماء اللي بنى عندها ممكن من الأول القائمة نحاول نعطيه إنذار مرة واثنين، نحن نحاول نحصل واحد يدفع هو خلاص كمان حقيقي. ممكن نعطيه إنذار مرة واثنين وثلاثة، ثالث إنذار ممكن نحول نحط أسماء، نعطي أسماء للمحكمة الشرعية والمحكمة العليا وهن بيتصرفوا في حقهم. انا قصدي استاذ تكون بتعليمات واضحه من بدايه الانطلاق لكل الناس. الله يجزيك خير استاذ محمد، حياكم الله جميعا، الله يبارك فيكم. انا بدي احكي بالنسبه بشكل عام، نحن اليوم بوضع عدم وجود المؤسسات هي احدى اكبر مشاكلنا الموجوده. يعني نحن ما فينا نعتمد على مجلس بكل الخدمات من النظافه الى الكهرباء الى الماء الى الخبز الى الاغاثه الى مشاكلنا كثيره وبدها تفصيل وتخصص. هذا الأمر دفعنا إلى بناء المؤسسات. مؤسسة المياه إحدى المؤسسات وليس كل المؤسسات طبعا. في مؤسسة الكهرباء، في مؤسسة النظافة، في مؤسسات الإغاثية، في مؤسسات بكل أمر تخصصي. بناء مؤسسة المياه بيجعل عمل هاي المؤسسة أو هذا الكادر اللي اخترناه نحن للعمل هو عمل المياه فقط. فهو همه الشاغل هو إيصال المياه، الجباي، ضمان خدمة المياه أنها توصل، ضمان الشبكة، صلاحية الخدمة المقدمة، حتى رقابة على المياه، رقابة على المستخدمين، كبر وصغر المنزل وكذا. أمور أكثر من هيك، في إنسان عم يخالف على الشبكة، في إنسان عم يسي، في كذا، هذا عمل المؤسسة كله، يعني هذا الأمر كله من عمل المؤسسة فقط. والمؤسسة ما شغلتها تعمل غير هيك. يعني المجلس بتيجي على المجلس تلاقي عنده طحين، عنده عمل بده كهرباء، عنده عمل بالنظافة، عنده فعنده المياه إحدى المشاكل في المجلس. فممكن كثير أمور يعني يمرق عليها وما يحاول إنه يثير فيها بعض المشاكل. ولكن وجود مؤسسة مختصة بموضوع الخدمة تجعل عملها دقيق، عملها خلينا نقول ذا مصداقية، بتبني ثقة مع المواطن. هي المؤسسة نفسها اللي بتبني الثقة مع المواطن. هلا نحن بدنا نقول شغلة بالنسبة للمؤسسة وبناء الثقة. المؤسسة نحن كلياتنا بغض النظر عن الجهات كمواطنين وكجهات وكمؤسسات، نحن يجب أن نكون حريصين على بناء المؤسسات، لأن المؤسسة هي اللي بتضمن الخدمة وهي اللي بتوزعها. فنحن كلياتنا معنيين بالأمر، مواطنين وجهات. هذا الأمر لازم يكون معروف لدى الجميع. فإذا أخطأت المؤسسة، هي المؤسسة ما راح تخطئ، ولكن أفراد المؤسسة ممكن مثل ما تفضل الأستاذ في وجود مثلا يصير نوع من البلطجة مثلا أو كذا، فهذا الشخص هو الذي يحاسب ضمن المؤسسة. أخطأ يقدم عليه شكوى، يحاسب بعقوبة بكذا، يفصل من العمل. ولكن الحفاظ يجب أن يكون على المؤسسة وليس على الأفراد الذين داخل المؤسسة. نحن بدنا المؤسسة بالنهاية، بدنا مؤسسة المياه تبقى مستمرة والخدمة تبقى مستمرة. عطلة المولدة هون، الشبكة عطلت هون كذا، هي عمل المؤسسة بتضل متابعته وما بتتركه نهائيا. أخطاء الأشخاص هذا أشخاص، الشخص ما بيمثل المؤسسة ولا بيمثل جهة، الشخص بيبقى بيمثل نفسه. إذا أخطأ يعاقب على خطأه. يعني طبعا نحن راح نقدم صندوق شكاوي، راح نوضع صندوق شكاوي بالمجالس هذا عمليا، لأنه بناء المؤسسات سمانا جاهزة لتلقي الشكاوي من قبل المواطنين ولتلقي حتى المقترحات على المشاريع. إذا في ضرورات ملحة على مشاريع فبتقدم نحن صندوق للمقترحات وصندوق للشكاوي.
الله يبارك فيكم جميعا، حياكم الله. لا يسعنا في النهاية إلا نشكر أن جامعة حلب إدارة كلية هندسة الكهرباء والميكانيك الرستن على الاستضافة. حياكم الله وبارك الله فيكم. الله يبارك.